اخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ طرا ليا واحد المشكل في الطوموبيل، في هاد DeFisca. جيت نشاركو معكم في هذا الفيديو هذا. اول capot راه محلول، الطريقة ديال الاصلاح ديالو، ديال ال essuie-glace ديال هذا. الاخوان، كما كتشوفوا معايا، اللي تيرش الماء ال pare-brise، كما كتشوفوا معايا حنا حالين capot. المهم، هذا المشكل هذا نبارطاجيه معكم كيفاش ديال الاصلاح ديالو. يعني بوحدو طرا هذا المشكل هذا، ما قصنا له والو، ما حيدنا لا تيوات لا والو، لقينا tuyau خارج ديال ال essuie-glace. انا غادي نوريكم دابا يا مناش المشكل. المشكل دابا يا حنا حالين ال capot، مدورين ال contact، ال contact راه هو شاعل الطابلو، باش نخدموا هذا الموتور هذا ديال ال essuie-glace. خليكم معايا نوريكم شنو المشكل اللي طرا ليا في ال pare-brise، في essuie-glace عامة، باش ما بقاش كيرش ليا الماء. ها هو يا الموتور ديال ال essuie-glace، هو هذا، هو اللي ملي كنجرو ال commande عندنا من الطوموبيل داخل، كيجر الماء كيديه هاد العوينات هادو من التيوات. ها هو ال tuyau غادي ليه، ها هو غادي ليه ال tuyau، تيسبيري الماء وكيديهم، كيعطي لهاد العوينات هما باش كيرشوا لنا الماء لل essuie-glace. دابا حنايا ملي بدينا تنرشوا الماء، الماء بحال ال tuyau مقطع. ها المشكل هو فين. جبدنا هذا لقيناه منصول، كما كتشوفوا لقيناه منصول الراسو، ها هو لقيناه تجبد. كاين tuyau بحال هذا كاين لداخل من هنايا، كيكون هذا مبرونشي معاه، يكون هنا هكايا، يكون مبرونشي معاه بحال هكا. كاين tuyau لداخل هنايا تنصل من بلاصتو، بقوة ال pression وقوه ال secousse تنصل لراسو، ما كيكونش راكب مزيان. باش تشوفوا، ها هو ال défaut هذا. دابا حنايا المشكل عندنا سعد، سي رش الماء سي. الخوت سمحوا لنا، ترش عليا الماء. المهم، tuyau كان راكب بحال هكا الاخوان، ياكو. رش رش رش، صافي. ها هو الماء فين كاين، ها الماء فين تيسيل. دابا انايا الماء ما كيرش ليا انايا، ملي كنرش essuie-glace ما كيرش ليا في ال pare-brise، كيرش لداخل. ها هو فين كيقطع، وهذا مشكل الاخوان الا ما تصلحش هذا المشكل هذا غيولي عندك ال calcaire في الطوموبيل. علاش؟ حيت الماء كيرش هنايا، كيرش الماء لداخل هنايا، كيتجمع الماء هنايا لداخل، يولي عندك calcaire. ها هو بحال هكا calcaire، وغيتربى الصدا في الطوموبيل. ها هو الماء فين خش، ها الماء فين تيرش، ها كيرش غير لداخل. ها هو الماء فين كاين، تيرش غير لداخل، يولي عندك calcaire هنايا، الصدا، كما كتشوفوا معايا. دابا حنا غنصلحوا هذا المشكل هذا، غنحيدو ال tuyau هذا، غنحاولوا نركبوه. دابا شنو خصنا نحيدو باش نركبو ال tuyau هذا؟ اي خصنا نحيدو هاد ال pièce هادي كامله، هادي اللي تشوفوا معايا، ها هي. غنحلو هاد les agrafes هادو، كاينه وحده هنايا، وحده هنا الوسط، وحده هي هنايا. وغادي نحيدو هاد ال essuie-glace هادو، غنحيدو هاد من البولونات، ها هي كما كتشوفوا. غنحلوها من هنايا، وغنحلوها من هنايا بسالو 13. غنحيدو هاد الشطابات هادو ديال ال essuie-glace، هاد الشطابات هادو هما نحيدوهم باش يمكن لينا نطلعو هاد البياسه هادي ويبان لينا ال tuyau، باش يبان لينا هاد العالم هذا الاخوان، ونحلو هادشي، حيت عيينا ما نقلبو من هنايا، عييت ما نقلب من هنايا باش نوصل لل tuyau، ما وصلتش ليه. من هاد البلايص هادو هما باش نقلب هاد ال tuyau كيكون branché هنايا، عييت ما نقلب من التحت من هنايا باش نخشي غير ال tuyau، كيفاش الطريقة ولا هادي، ولا نحل غير من هادو، ما لقيتش كي ندير. عفوا، يعني خصني نحيد هاد الشيء هذا كامل. خليكم معايا في الفيديو، غادي نوريكم كيفاش الطريقة نحلو. الخوت، حنا دابا حلينا هاد les agrafes هادي، حلينا هاد les agrafes، هما راه محيدين، ها هما راه محيدين الاخوان كما كتشوفوا معايا، هما هادو les agrafes اللي حيدنا. ونوريكم الطريقة، درنا واحد الطريقة professionnelle بلا ما نحلو هاد، حليناهم هادو، حيدنا لهم الجلدات ها هما، ولكن ما حليناهمش حيت هادو صعاب في الخدمة ديالهم، خصهم يرجعوا في ال réglage ديالهم. تقدر تجيك حيدناهم غتجيك وحده طالعه. وحده هابطه. حنا حيدنا غير هاد les écrans. هاد اللعيبة هادي هي كما كتشوفوا اللي نفسناها وخرجناها، هو ال tuyau اللي خارج لينا، هي هادي ال pièce اللي خرج منها ال tuyau اللي كدوز essuie-glace. هي عندها جوج، عندها tuyau و tuyau، واحد غادي لهادي والاخر غادي لهادي. ها هي ال pièce، وها هو ال tuyau اللي خارج لينا غادي من الموتور، هو هذا غادي من الموتور سميتو. حنا غنركبوه اخوان. كما كتشوفوا حنا دابا رجعنا داكشي لبلاصتو، رجعنا داكشي لبلاصتو الاخوان، ركبناه كما قلت لكم، نفسنا غير هادو، هزينا هاد ال partie شوية وركبنا ال tuyau، هو راه راكب دابا الحمد لله. ما اضطريناش نحلو هادو هما باش ما نطولوش علينا الخدمه، نزيدو علينا خدمه. ها هما راه ركبناهم هادو هما، ركبنا ال tuyau فيكسيناه هنايا باش ما يبقاش يتزعزع وباش ما يبقاش يدير. دابا المشكل تحيد حيت تيتزعزع مع ال secousse، تبقى يجبد ال tuyau بحال هكا. ال tuyau ما خصوش يتجبد، خص يبقى هكا باش يبقى منفس من الداخل. دابا راه مزيان، حنا غنسيو essuie-glace. رش رش. دابا راه بقاو لينا غير هادي غنريكلوها شويه، هي تترش لينا الفوق بزاف. دابا راه مزيان، دابا راه شي رش الموتور مزيان. سير سير سير، صافي.